تتوقع المديرية العامة للأرصاد الجوية الوطنية خلال هذا اليوم تساقطات ثلجية بالمرتفعات الأطلسية التي يتجاوز علوها 1400 متر، حيث سيتراوح سمك الثلوج من بين 20 و 40 سنتيمترا بمرتفعات إفران، بولمان، خنفرة، توريرت، تازة، صفرو، الحسيمة، شفشاون، بني ملال وأزلال. كما تتوقع نزول أمطار محليا عاصفية ستتراوح مقاييسها ما بين 35 و 50 مليمترا، وستهم إذن الواجهة المتوسطية، المنطقة الشرقية، الأطلسين، كذلك مرتفعات الريف والسايس، المناطق الشمالية الغربية.